في هذا الفيديو غادي نلعبوا بيار انا وياك. غادي ندير بحال هكا، غيبان لك مجموعة ديال الكواري. اللي مطلوب منك نتايا هو انك تحط صبعك على اي كره بغيتي. حاليا صبعك فوق واحد الكره، انطلاقا من ديك الكره اللي حطيتي عليها صبعك غادي تنتقل لاقرب كره اللون ديالها كحل. اقرب كره اللون ديالها كحل، مزيان. حاليا صبعك فوق واحد الكره اللون ديالها كحل، انطلاقا من هذه الكره اللي فيها نتايا واللي اللون ديالها كحل غادي تنتقل لاقرب كره اللون ديالها خضر. اقرب كره اللون ديالها خضر. انت حاليا فوق واحد الكره اللون ديالها خضر، انطلاقا من هذه الكره اللي اللون ديالها خضر واللي انت فيها غادي تتحرك لاقرب كره اللون ديالها صفر. اقرب كره اللون ديالها صفر. انت حاليا صبعك فوق واحد الكره اللون ديالها صفر. غنطلب منك تعقل عليها مزيان مزيان، غنطلب منك تضغط عليها جوج المرات باش تاكد الاختيار ديالك. غادي ندير بحال هكا، غادي نضربوا كواري كاملين غادي يمشيو وغتبقى الكره الاخرانية اللي حطيتي عليها صبعك.